السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا بادئين بقى بايه؟ بالقعدة الاستانلس يا جماعة. طبعا كل عارفها، واي حد شغال في مجال الحلواني بيتمنى يكون عنده قعدة زي ديت. طبعا احنا بعنا منها كميات كبيرة جدا. انا حاطط ايدي هنا مخبي السعر يا جماعة عشان السعر بتاعها مفاجأة. انا عايز اقول لكم جات لي صفقة. طبعا احنا كنا بنبيعها ب 1200 جنيه ونزل ب 950 جنيه، وطبعا سعرها جاي مفاجأة. بصوا كده، 750 جنيه، 750 جنيه، نفس القعده بنفس الخامه بنفس المواصفات. طبعا اللي خدها بالسعر الاعلى من كده ما يزعلش، لان دلوقتي هي سعرها ده صفقه، ودي جاي كميه منها. فطبعا بدل ما ناخد البونص بتاعها اديته لايه؟ لعملائي واخواتي اللي شغالين في مجال الحلواني. تمام كده يا جماعه. طبعا القعده الدواره احنا كلنا عارفينها، الاستانلس دي. وطبعا جات لي برضو القعده الدواره اللي هي الجرانيت يا جماعه. تحفه، خامتها تقيله وسريعه جدا، وجاب 600 جنيه برضو، ارخص ايه من قبل كده. بصوا بقى، دي قطاعات سابليه وتشتغل معانا في حاجات تانية برضو. تمام كده. بصوا بقى الاقلام يا جماعه الغذائيه اللي بيتكتب بيها على الايه، على عجينه السكر، كانت طلبت مني كتير جدا. دي اقلام نحت يا جماعه لعجينه السكر برضو. وهنا دي بقى الاسباتولات اللي هي بتاعت الايه، السحب بتاع الورد. بص يا جماعه، الاسعار مكتوبه على فكره عشان محدش يقول لي ايه السعر كام. تمام. فرش، تمام، تلوين وفرش برضو. دي مجموعه ودي مجموعه، دي سعر ودي سعر، دي خامه ودي خامه يا جماعه. كيك سايكل، تمام. المنشار، المنشار يا جماعه كان ناقص في السوق بقاله فتره وبفضل الله اتوفر. دي يا جماعه بقى ايه؟ النشابه او الفراده بتاعت عجينه السكر يا جماعه. وجايب لكم برضو فراده تانية استانلس. بصوا عامله ازاي. شايفين الحاجات اللي راكبه دي يا جماعه؟ عشان تعملي الحاجه ايه، تكون السمك بتاعها زي ما انت عايزه بقى. بتحطيها من ناحيتين وتركبي اي واحده. بص تلاقي كل واحده ليها مقاس حسب السمك اللي انت عايزاه بتركبيها. قطاعات عجينه السكر يا جماعه للحروف. والارقام، الارقام كانت ناقصه بقالها فتره ما كانتش موجوده، بفضل الله اتوفرت اهيت. اهو احنا ايه، باين لكم الاسعار يا جماعه. بصوا يا جماعه، دي ختمات حروف جميله جدا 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 وكانت بتطلب مني. دي برضو ختمات حروف برضو يعتبر، ومعاها فرشه. والفراشات يا جماعه بقى وجمالها، الفراشات وجمالها والوانها تحف تحف. بصوا يا جماعه عامله ازاي. الكيس كده عامل 40 جنيه. ده سيليكون يا جماعه اسمه عمة السلطان. ده للشوكولاته وبيتعمل فيه مواز برضو. ده برضو ايه، سيليكون للشوكولاته قلب. ده سيليكون يا جماعه برضو كده اهوت، صوابع طويله كده اهوت، ممكن يشتغل معانا في حاجات كتيره برضو. ده اشكال شوكولاته يا جماعه، اشكال كتيره اهيت، مجموعه كبيره اهيت. يا رب تكون باينه ايه في التصوير. ده سيليكون برضو مربعات. طبعا يا جماعه الحاجات اللي عايز بقى ياخدها سكرين شوت عشان يطلعوا مننا. برضو ده زي التويكس كده اهوت. وده الكيت كات. بصوا بقى شغل البوبس بقى يا جماعه والدعامات. نبدا بايه؟ نبدا بالبوبس وجمال الوانه بقى. بصوا يا جماعه، حاجه كده شغل فاخر بجد. انا مبسوط منهم جدا جدا، من اشكالهم تحف فنيه. وعندنا عصيان ايه، البوبس برضو اللي هي البيضه العاديه دي الطويله، وعصيان الايس كريم والكيك سايكل اهيت. تمام. ودي عصيان برضو الكيك سايكل يا جماعه، بس خامه اكليريك وخشب والوانها جميله جدا. وخامتها عايز اقول لكم بتخلي الشغل في حته تانية. بصوا حاجه تحفه كده. الفض بتاعها جميل جدا برضو. طبعا الدعامات بتاعتنا هي برضو يا جماعه اهي. ودي الدعامات اللي هي الرفيعه بتاعت الشيشه الرفيعه.
ويدوا عماد برضو الخشب اللي هي التخينه طويله جدا، ممكن تعمل 3 دور. وده يا جماعه ورق الزبده اللي هو مكتوب عليه، بيستخدم برضك في لف الحلويات ولف الحاجه، ممكن نفرشه ورق زبده. خش بقى على ايه، على المفارش السيليكون اللي بتخش ايه، الحراريه اللي تخش الفرن. بصي من الناحيه دي اكلير، ومن الناحيه دي الماكرون. ده 40 في 60 يا جماعه، في ال 30 في 40 بتاعه برضو من ناحيتين. بصوا يعني اشتغل معاك ايه الناحيتين اهو. كوبايات بقى الكيكه يا جماعه بقى، والكب كيكه اهيت الوانها جميله جدا جدا جدا. بص دول كده اهو، دي سعرها 70 جنيه. انا ايه بشوف عشان بس الاضاءه بس ايه ساعات بتخلي الالوان مش باينه قوي. ثم الوانهم يا جماعه بصراحه تحف تحف. دول برضو يا جماعه برضو زيهم، بس دول خامه اعلى شويه وبتخش الفرن برضو. تمام. ده العمود عامل 110. ودي حاجه برضو تانية كده اهوت، شكلهم برضو شيك جدا، ب 120. الواناتهم جميله جدا. تخلي الاوردر بتاعك في حته تانية. قطعه باتمان وسبايدر مان، قطعه الكوره، قطعات الورد يا جماعه برضو اهي، قطعه قلوب 3 قطع اهيت ميني، قطعه دواير سكليبر 4 قطع او 3 قطع، قطعه العربيه. ودي بتاعه الطوبه يا جماعه اللي بيعمل طوب على عجينه السكر. وده التجزيعه بتاعه الباب او الشجر. المعيار بقى التحفه. بصي معيار كوبايات ومعالق مع بعض، طقم كده محترم قوي قوي قوي، خامته عاليه جدا، ستانلس واكليريك. 80 جنيه بس، والله يا بلاش. خش بقى على المولدات السيليكون يا جماعه. الورده دي اللي هي المحفوره دي اتطلبت مني كتير، تشتغل في عجينه السكر، طلع لك ورده جميله جدا. وفي ناس بتعمل بيها الشمع والريزل، بصي كذا حاجه. سعرها كام؟ 135 اهي باينه. البرواز شكلين في واحده اهي 140. الهاف بول بقى يا جماعه اللي هي الصغيره من اصغر حاجه لاكبر حاجه، دي للسمكه. ده شكل اهو، في شكل تاني اهو. وده الشكل الكبير يا جماعه الضخم الجامبو. دي برضو باشكال كده كذا حاجه مع بعضيها، اللي هو حصان البحر ونجمه، قوقعتين اهمت، مش عارف باينين كده في التصوير ولا لا اهو، بانوا كده. ده يا جماعه الباب يبقى في الافلام اللي هي الكرتونيه، باين كده اهو. تمام، تاني باين كده اهو. ودي وردات صغيره، دي ادوات المكياج يا جماعه، الميك اب. وردات برضك صغيره كده، اشكال جميله جدا طبعا. يا ريت بقى اللي عايز بقى ياخدها ايه سكرين شوت ويبعتها لنا. ودي مجموعه البحر يا جماعه، يا رب تكون واضحه. ودي برضو اللي بنعمل بيها يا جماعه بقى ايه الحروف بتاعه الطرط وعجينه السكر، كذا رسمه مع بعضيهم اهيت. والإيماع الروسي كانت بقى لها فتره برضك مش موجوده. قطاعات ورد اهي. ودي يا جماعه بقى ايه التبات بتاعه الورد اللي هو اسمه الداليا. ودي وردات بلدي برضك، ده طقم برضك كده اهو. سعره كام؟ 90 جنيه. 90 جنيه برضك. وبكده يا رب نكون افدناكم. طبعا احنا مكاننا يا جماعه الاسماعيليه، شارع المدارس، تقاطع شارع طنطا، امام مكتبه الشباب. تليفون 012 2 564 1677. بنشحن لجميع المحافظات، والدليفري شغال على نفس الرقم.
مستنيكم تشرفونا او اتصال بينا او على الواتساب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.